اسمح لي تاع شوف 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 اذا فيك شي مرة كارت ولا شوف القهوة معنا، شوف اذا فيك شي مرة كارت ولا ما فيه والو خو. شوف vérifie مليح. والله ما سمعتك. صافي دراهم يا شحال فيه؟ 200 300. اسمح لي دقيقة، أنا لقيته في اللاك على كل حال، ما اسمح لي دقيقة باش تشوف ندخل. معليش دقيقة برك. نشوف جامع بن عمرو. لا لا نقسموهم يا خو، ما كان حتى طاحوا شي واحد طاحوا له في الطريق. معليش شوف لا لا والله غير تشد. معليش لقيناه، ما اسمح لي لقيناه يا خويا، ما ديناه ما والو. شوف انت 200. السلام عليكم. شكون طفل هذا؟ انا لقيتهم. لا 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 الشرا وش يقول؟ هذه يسموها اللقطة، لقيطه شتى. ما نفهمش انا في الشر، ما هكذا لقيناه ما سرقناهش يا خو، لقيناه في الطريق. هكذا حبيبي تهلا في روحك، السلام عليكم. يا خونا انا لقيتهم ما سرقتهمش يا تاع الطفل. شكون طفل هذا؟ نقول لك بصح علاش يا حتى لهنا بصح ما سرقتهمش محمد. يا خويا سد هذه سد. اسمح لي خونا انا لقيتهم في معليش فهمني يا تشاو يا خونا قسموا كاميرا cachée كاميرا cachée. بارك الله فيكم. تعيش معايا، قول لهم صحة رمضانكم. صحة رمضانكم، صحيح. وسمح لنا. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله يفوت علينا هنا. قول لهم صحة رمضانكم. قسم.